اليمن وما أدراك ما اليمن. أهل اليمن هم حملة رسالة رسول الله، وهم أول من آمن برسالة النبي صلى الله عليه وسلم. أهل اليمن أبطال لا يخافون الموت، يعشقون المنية كما تعشقون الحياة. أهل اليمن أهل حكمة وإيمان الرجولة والمرجلة، هم الأنصار والمدد، وهم أول من كسى الكعبة. تبع اليماني أول من آمن برسالة النبي قبل بعثته. وعندما أتى جد النبي ليهني التبع بملكه قال: من نسلك سيكون نبي آخر هذا الزمن. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: لا تسبوا تبع فإنه قد آمن بي قبل بعثتي، فإنه من أهل الإيمان. أهل اليمن هم أهل الفراسة، وتعلم الشافعي منهم الفراسة. أهل اليمن هم من سيحررون المسجد الأقصى كما جاء في صحيح البخاري. 12,000 جندي من سيهبون لنصرة المسجد الأقصى من أبين وعدا، رواه البخاري. اليمن قال تعالى فيهم: بلدة طيبة ورب غفور، ذكر في القرآن الكريم. اليمن هم أصل العرب ومنبع العروب، أخوال النبي صلى الله عليه وسلم. أبو هريرة منهم أكثر راوي للأحاديث، وموسى الأشعري منهم، وشاعر رسول الله صلى الله عليه وسلم منهم حسان ابن ثابت، وسعد ابن معاذ من أهل اليمن الذي اهتز لموته عرش الرحمن. أهل اليمن أهل العبادة. وقال عليه الصلاة والسلام: إنه سيأتي قوم تحقرون أعمالكم أمام أعمالهم. قالوا: هم قريش يا رسول الله؟ قال: بل هم أهل اليمن، هم من فتحوا الأمصار، هم أهل الشريعة والأمانة والقضاء والعلم والفقه، كما قال عليه الصلاة والسلام: أرق قلوبا وألين أفئدة. وقال عليه الصلاة والسلام فيهم عندما أتى أهل اليمن: أتاكم أهل اليمن ما من أحد، أتاكم أهل اليمن ما من أحد على الأرض أفضل منهم. وكانت آخر وصية للنبي عليه الصلاة والسلام: أوصى أصحابه في أهل اليمن. وأول من يشرب من حوضه عليه الصلاة والسلام ويكفيهم إكراما هذا الكرم أن النبي يذود يبعد بعصاته كل الأمم عن حوضه المورود يوم القيامة، ليكونوا وعدد أكوبته كعدد النجوم من الفضة والذهب، يبعدهم ليكونوا أول الشاربين من حوضه عليه الصلاة والسلام هم أهل اليمن. فمن شرب من حوضه لا يظمأ بعدها أبدا، ويتخلص من تعب الدنيا. الله حامي حماها بره وبحره وسماها أرض اليمن يا بلادي. الله منقى هواها، كم من ولد لقل غنى، كم من ولد فيها غنى. يا رب بارك عطاها، زرعت حبي وعشقي في وسط قلبي، وثراها زرعت الورد والفل وفاح عطري وشذاها. الله مجمل بلادي في الشهد ربي سقاها، عالي وشامخ بلادي حرير أخضر كساها، يرخص لها كل غالي روحي لأرضي فداها. يا طير وصل سلامي لكل عاشق، رباها إن غبت عنها بلادي العين تعشق، تراها شوقي أعد كم إليها وبس وقبل ثراها. شعب اليمن يا حرائر يا أهل الكرم والبذاها، برض اليمن قد ولدت وذقت طعمي وحلاها، فيها تعلمت كيف أصد عنها عداها وابني صروحي وعزي وأستنر في بهاها، واللحن أعزف لأجله وأغوص في بحر هواها. حب اليمن في فوادي مقياس ما له حدود، أحمر وأبيض ويسود مزروع بقلبي ورود، تفتح الورد وفتح وفحش ذا للجنود، والطير مع الصبح غرد عشتم لنا يا أسود. الله مجمل بلادي، الله مجمل بلادي. اليمن تاريخ لا تحتاج إلى مدح وإلى وصف، فلا يوجد أجمل
من مدح النبي عليه الصلاة والسلام، ومن هذا القول الذي ذكرها الله في القرآن: بلدة طيبة ورب غفور. باسم اليوسفي. وأتمنى من كل يمني يحب اليمن ويعتز ويفتخر ببلاده وبوطنه أن يعيد نشر هذا الفيديو ليصل إلى كل العالم، من أجل لا يجهل أحدا اليمن، فاليمن رأسها عالي لا ينحني. دمتم ودام اليمن بخير.